أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان والسماء رفعها ووزع الميزان ألا تتغوا في الميزان وأقيموا الوزن بالقسد ولا تخسروا الميزان والأرض وزعها للأنام فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام ولا حبظ العسب والريحان فبأي آلاء ربك ما تكذبان خلق الإنسان من صلصى للك الفخار وخلق الجن من مارج من نار فبأي آلاء ربك ما تكذبان رب المشرقين ورب المغربين فبأي آلاء ربك ما تكذبان نرج البحرين يلتقيان بينهما برزخ لا يبغيان فبأي آلاء ربك ما تكذبان يخرج منهما اللؤلؤ والمرجان فبأي آلاء ربك ما تكذبان وله الجبار المنشآت في البحر كالأعلان فبأي آلاء ربك ما تكذبان كل من عليها فان ويبقى غجه ربك ذو الجلال والإكرام فبأي آلاء ربك ما تكذبان يسأله من في السماوات والأرض كل يوم هو في شعن فبأي آلاء ربك ما تكذبان سنفرغ لكم أيها السقلان فبأي آلاء ربك ما تكذبان يا معشر الجن والإنس إن استطعتما تنفذوا من أقطار من أقطار السماوات والأرض فالفذوا لا تنفذون إلا بسلطان فبأي آلاء ربك ما تكذبان يرسل عليكم أشواز من نار والوحاس فلا تنتصران فبأي آلاء ربك ما تكذبان فإذا شقت السماء فكانت وردة كالدهان فبأي آلاء ربك ما تكذبان فيومئذ لا يصعل عن زنبه نص ولا جان فبأي آلاء ربك ما تكذبان يعرف المجرمون بسماهم فيؤخذ بالنباس والأقدام فبأي آلاء ربك ما تكذبان هذه جهنم الذي يكذب بها المجرمون يطوفون بينها وبين حميم آن فبأي آلاء ربك ما تكذبان ولمن خاف مقام ربه جنتان فبأي آلاء ربك ما تكذبان زواطا أفنان فبأي آلاء ربك ما تكذبان فيهما عينان تجريان فبأي آلاء ربك ما تكذبان فيهما من كل فاكهة زوجان فبأي آلاء ربك ما تكذبان متقعين على فرش بطائنها من استبرق وجن الجنتين دان فبأي آلاء ربك ما تكذبان فيهن طاسرات الطرف لم يتمسن عنص قبلهم ولا جان فبأي آلاء ربك ما تكذبان كأنهن الياقوت والمرجان فبأي آلاء ربك ما تكذبان هل جزاء الإحسان إلا الإحسان فبأي آلاء ربك ما تكذبان ومن دونهما جنتان فبأي آلاء ربك ما تكذبان مضهمتان فبأي آلاء ربك ما تكذبان فيما عينان نزاختان فبأي آلاء ربك ما تكذبان فيهما فاقهة والنخل ورمان فبأي آلاء ربك ما تكذبان فيهن خيرات حسان فبأي آلاء ربك ما تكذبان حور مقصورات في الخيام فبأي آلاء ربك ما تكذبان لم يتمزهن إنس قبلهم ولا جان فبأي آلاء ربك ما تكذبان متقين على رفرف خضر وابقري حسان فبأي آلاء ربك ما تكذبان تبارك اسم ربك ذي الجلال والإكرام صدق الله العلي العظيم